Crêpe de soie حرير، qualité مزيانه ديال الثوب كما كتشوفوا، تكشيطه راقية ورائعة، مخدومة حتى هي بزواق المعلم، زواق المعلم ديال الماكينة. ومنبته بالعقيق، يعني هذا راه مدوزين وهذا عقيق حجر طويل، يعني خدمة ديالها راقية ورائعة، يعني لبسه راقية ديال التكشيطه، تكشيطه بالثوب ديال الثليجه ديال المناسبات. الفصاله ديالها دايرة ديري لها فصاله ديالها évasée كما كتشوفوا، الخدمة ديالها راه راقية. زواق المعلم ديال الماكينة. الموديل راقي ديال التكشيطه كما كتشوفوا، حتى الثوب راه qualité مزيانه، qualité مزيانه ديال الثوب ديال الثليجه. صاله راه ديالها évasée. بالنسبة للعبار ديال هاد التكشيطه هادي، العبار ديال هاد التكشيطه بالنسبة للكتاف عندنا 40، عندنا في الطول ديالكم 61، عندنا في الصدر 32، عندنا في الحوض الدورة ديال les hanches 35، وفي الطول مترو و60. تكشيطه يعني طويلة تحزمي عليها، يعني الموديل ديالها راقي ورائع. نعاود العبار، الكتاف عندنا 40، عندنا في الطول ديالكم 61، عندنا في الصدر 32، عندنا في les hanches 35، وفي الطول مترو و60. الثوب ديال الثليجه، والتحتاني ثوب crêpe de soie حرير. بالنسبة لهادي، هادي كيكون الفوقاني لاصق مع القفطان، يعني الموديل ديالها راقي ورائع كما كتشوفوا، الثوب ديالها طايح رطب. بالنسبة للمحل، عندنا المحل راه كاين في سيدي بنور في دكاله. هادوك الارقام ديال التليفون تواصلوا معنا فيهم في الواتساب او عيطونا مكالمة هاتفيه. الارسال كما قلنا راه داخل وخارج المغرب، يعني فين ما كنتي كتوصلك حتى للدار، سواء كنتي داخل المغرب او خارج المغرب. كما كتشوفوا الموديل ديالها راقي ورائع، تكشيطه يعني عارفه شنو لابسه. غادي ندوزو دابا الموديل واحد اخر.